السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. نتمنى ان شاء الله يلقاكم في تمام الصحة والعافية. ان شاء الله الطويجين ديالي بالخضر. خديت البنات الطويجين ديالي درته فوق البوطه، درت فيه شوية ديال الزيت واللحيمات اللي غادي ندير. انا البنات درت اللحيمات ديال الدجاج هما اللي متوفرين عندي، درتهم البنات مع شوية ديال البصله وشوية ديال الملحة كيف قلت لكم والزيت. شحرتهم واحد شوية في داك البصيله مع الزيت والملحه. من بعد ضفت التوابل، ضفت الحرقوم بلدي، ضفت شوية ديال التحميره، ضفت الابزار، ضفت القزبر يابس مطحون البنات كيعطي واحد الطعم اللي زوين، وشوية ديال سكينجبير. والبنات فقط هادشي اللي ضفت، وقزبر بطبيعة الحال ومعدنوس اللي مقطعين رقيق. البنات حاولت انني ندخل هذيك الشرموله مزيان مع داك الدجاج، وما ننساش البنات الثومه، حكيت شوية ديال الثومه. صافي كنشحرهم مع بعضياتهم مزيان مزيان. كناخذ واحد المطيشه البنات، المهم تقريبا غير النصف ديالها كنقطعها رقيق وكنلوحها فوق منه، كنشحرها معاهم مزيان مزيان. من بعد صافي كنضيف الخضرة ديالي، كنضيف الخيزو، كنضيف شوية ديال السلاوي، كنضيف شوية ديال الكرجيط، كنضيف البطاطا البنات. الا عندكم البنات اللوبيا والجلبانه لكم الاختيار. الصراحة الا كانت الخضرة مخلطه كتجي زوينة. صافي البنات وكنمرقوا عليه وكنقص عليه، نخليه يطيب على خاطر خاطرو، ونضيف زويتينات ونضيف واحد الحارة. مطيشه البنات انا كنضيفها الفوق، ولكن غير كتبقى غير كيحيدوها، اللهم من الاحسن نديرها لتحت. المهم البنات هذا هو الطويجين ديالي. من بعد ما كيطيب كترشوه بشوية ديال البزار. صافي البنات وكتقدموه بالصحة والراحة. نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم، ينال الاستحسان ديالكم. بطبيعة الحال عجبكم محتوى القناة ما تنساوش ديروا لايك، اشتركوا معايا في القناة، فعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.